الليل عندهم فقرات الظهر أفضل حركة وإنتاجا ممن لا يقوم الليل. بل يذكر لي أحد الأطباء يقول قيام الليل يمنع من تصلب الشرايين. سبحان الله. إذن مطردة للداء من الجسد. فكم من مرض أتعب المستشفيات وتحدى قيام الليل فكان سببا بإذن الله في العلاج. وأمور غريبة لا أريد أن أطيل. أذكر لكم موقف يذكر لي أحد الإخوة الصادقين يقول: مرضت زوجتي حتى فقدت الكلام، وكنت أذهب يمنة ويسرة وكل مستشفى يقولون سليم، ليس هناك أي شيء عضوي ظاهر، وزوجتي لا تتكلم إلا بالإشارة. قال: فلما تعبنا قامت وجمعت كل الأدوية ورمت بها في القمامة أكرمكم الله. وصارت تواظب على صلاة الليل. فوالله ما أيقظني في ليلة من الليالي إلا وصوتها تقرأ القرآن، قد شفاها الله. يقول أحد العباد وقد ذكر قصته ابن الجوزي، يقول: أصابني مرض فأقعدني ثم ذهب بصري وأصبحت كالميت، أسقى وأنا ريان، وأترك وأنا عطشان، وأطعم وأنا شبعان، وأترك وأنا جائع. فزارت امرأة زوجتي وقالت: كيف فلان؟ قالت: لا ميت فينسى ولا حي فيرجى. فلما قالت زوجتي هذا الكلام تألمت ألم شديد، وكنت لا أستطيع الحراك. فلما كانت ساعة السحر دعوت الله عز وجل، دعوت واجتهدت في الدعاء حتى غلبني ما أنا فيه، فنمت نومة خفيفة، فاستيقظت وإذا يدي على صدري، وكانت مطروحة بجانبي. فلما رأيتها على صدري حركتها فتحركت، فكدت أجن من الفرح، فحركت الثانية فتحركت، فقمت فإذا أنا أمشي، وفتحت باب الغرفة فإذا بي أرى النجوم، فقلت الحمد لله، وإذا بي أتكلم. ورد الله عز وجل علي كل ما أخذ مني بدعوة في السحر. يا الله. يذكر لي الوالد وأحسبه من أهل الليل، يقول: كان عندنا أحد الأخيار الطيبين فأصيب بمرض عجيب، شلل كامل، ثم صار يصغر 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 حتى صار كالفرخ، فقط جلد وعظم، حتى أن من يعرف لا يكاد يعرف. فلما وصل إلى هذا الحال يئس منه الناس، فأودعوه إخوانه في غرفة مهجورة، وصاروا يمرون عليه فقط ينتظرون خروج روح. فبينما هو كذلك إذ صار يدعو الله جل وعلا أن ينزل رحمته عليه. يقول الوالد يخبرني هو ذلك الرجل، يقول: فأقبلت حية ضخمة أسمع فحيحها وهي مقدمة علي وأنا لا أستطيع أن أتحرك، فاقتربت حتى رأيتها وأنا لا أستطيع أن أتحرك،
وما زالت تقترب مني وأنا أريد أن أصرخ، لكني من شدة المرض لا أستطيع أن أصرخ. فلما اقتربت مني نهشتني بقوة في إحدى رجلي، فقلت في نفسي هي القاضية. يقول والذي لا إله إلا هو أنها ما خرجت من الغرفة إلا وأنا أجري وراءها، قد شفاني الله بذلك السم. فكيف يكون السم هلاك ثم يكون نجاة؟ لأن الذي بيده الأمر كله أمرها، فكانت سببا لشفاء عبد من عبيده. أخي الحبيب، إذا نحن مع من؟ رسالتنا الثانية مع من؟ مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وهو يعلمنا أن قيام الليل خير كله. تقول عائشة لعبد الله بن قيس: يا عبد الله بن قيس، لا تدع قيام الليل، فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يدعه، وكان إذا مرض أو كسل صلى قاعدا. كان يقوم عليه الصلاة والسلام حتى تنفخت قدمه، هذا لفظ البخاري ومسلم. وفي لفظ آخر في الصحيح تورمت قدمه. وفي لفظ للنساء عجيب: تزلعت قدماه وتشققت. قال ابن حجر: لا معارضة، لأن الورم أول ما يكون، وبعد الورم يكون التشقق والتزلع. قالت له عائشة: يا رسول الله، أتصنع هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا. هذا حاله عليه الصلاة والسلام. مرة يقول ابن مسعود: جئت وهو يصلي فقمت أصلي بجانبه فأطال حتى هممت بأمر سوء. قالوا: وما هممت؟ قال: هممت أن أجلس وأدعه. ويقول حذيفة: جئت والنبي عليه الصلاة والسلام يصلي وقد استفتح البقرة، فكبرت وصليت معه وقلت يركع عند 100، فلما بلغها مضى، فقلت يركع عند آخرها، فلما انتهى بدأ في سورة النساء، فلما انتهى منها بدأ في آل عمران. وكان إذا مر بآية رحمة سأل، وإذا مر بآية عذاب استعاذ. يعني قراءة ليست سريعة، قراءة متأنية. في صحيح ابن حبان أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الصبح فرأوا في وجهه مرضا، قالوا: يا رسول الله، وإنك لمريض؟ قال: إني مع ما ترون قد قرأت الحمد لله البارحة بالسبع الطوال. يعني قام بالبقرة وآل عمران والنساء والمائدة والأنعام والأعراف والأنفال مع التوبة، هذه 7 طوال. يا الله، كانوا يطيلون ويستمتعون ويتلذذون. أبو إسحاق السبيعي بلغ 90 سنة. اسمحوا لي يا شباب بهذه الكلمة: بلغ 90 سنة، وكان لا يقدر أن يقوم، فإذا أقاموه قرأ 1000 آية قبل أن يركع. 1000 آية قبل أن يركع. ثم بلغ به الهرم، فكان لا يقدر أن يقوم فيبكي ويقول: ذهبت مني الصلاة، والله لا أقدر إلا أن أقرأ بالبقرة وآل عمران. منو شايب، حنا ولا هو؟ هيا شباب أجيبوني. هذا لا يقدر أن يقرأ بعد ما بلغ به الهرم ويبكي، يقول: ما أستطيع أصلي إلا بالبقرة وآل عمران. ما رأيك؟ لا تعليق، أمروها كما جاء.